السلام عليكم. اليوم حشرح لك طريقة شلون تحصل كانفا مجاني، كانفا مجاني وللأبد هماتين. الطريقة هاي للاندرويد وللايفون. طبعا اكو هواي ناس تشرح وتقول انه اكو مواقع او تطبيقات تقدر تحصل منها كانفا مجاني، او مثلا طب على جوجل كروم، هاي الاندرويد احكي يعني، طب على جوجل كروم وتقدر تحصل موقع او تطبيق مكرك وتنزله مكرك، يعني مهكر. فهاي الطريقة يعني ما اعتقد صحيحة. راح نعطيك طريقة افضل واسرع، يعني بدون ما تروح تفتر وتدور. اول شي تفتح التليجرام، تليجرام عندك افتحه، تروح البحث، تكتب كانفا، هذا اسمه كانفا برو team link. حلو، طب عليه، طب على اخر رابط. هو شنو هذا الفكرة منه؟ هذا الفكرة انه تتابع هذا الجروب او المجموعة هاي، تتابعها. اول ما ينشر الرسالة مثل هاي تدوس عليها، راح يوديك وين؟ يوديك على تليجرام. هنا لان يعني متأخر وقت لازم تدوس عليها بسرعة. من يتأخر الوقت لا، يقول لك هنا انه الفريق قبط 50 500 واحد، انت لازم تنتظر لحد ما اول ما ينشر قبل، اول ما ينشر قبل اضغط على الرابط وافتحه. افتح الرابط قبل راح يطلع لك مجاني وتقدر تستخدمه. مرات ينطيك اسبوع، يعني كل اسبوع تدخل على رابط، ومرات لا ينشر لك رابط شهري مكتوب عليه هو، يا اما الرابط شهري، هسه هنا ما كاتب معناها هذا اسبوعي، بس مرات اكتب شهري وبس. اتمنى استفادتوا من الشرح يعني. السلام.